محمد رمضان يقود طائرة ركاب إلى الرياض. تجربة أولى من نوعها بدون نزول طيارة. السلام عليكم، ومعانا النهاردة خبر جديد في خبر على الماشي. محمد رمضان يقود طائرة ركاب متجهة إلى الرياض، وكان ذلك على سبيل التجربة والمرح، حيث كان النجم المصري محمد رمضان متوجه إلى السعودية لإحياء حفل غنائي هو الأول له بالمملكة في إطار المشاركة في موسم الرياض. وشارك محمد رمضان في قيادة الطائرة، وظهر ذلك في مقطع فيديو مسجل في حسابه الرسمي على انستجرام، وهو يقول ثقة في اللانجاح. ونشر رمضان فيديو له من داخل الطائرة، وظهر فيه جالسا بالطائرة، وبعدها فاجأ الجميع قائلا هنقوم نسوق الطيارة، ويغادر بعدها مقعده ويتوجه لكابينة القيادة، ويجلس بجوار الطيار قائد الطائرة، وتبادل الحديث. في المصحف محمد رمضان هو اللي سايق الطيارة دلوقتي. ويقوم قائد الطائرة بإرشاده لتعليمات القيادة، وبعدها يمسك محمد رمضان جهاز التحكم بالطائرة، ويظهر صوت مساعد الطيار وهو يقول والمصحف محمد رمضان هو اللي سايق الطيارة دلوقتي. في المصحف محمد رمضان هو اللي سايق الطيارة دلوقتي. وأثار هذا الفيديو الجدل في مصر، حيث أصدرت مصر للطيران بيانا نفت فيه أن الطائرة تابعة لها، وأن هذا الموقف يتعارض مع إجراءات السلامة الجوية. كما أعلنت سلطة الطيران المدني بعد الاطلاع على الفيديو بدء التحقيق في تلك الواقعة، وإيقاف قائد الرحلة والطيار المساعد وتحويلهم للتحقيق. ومن ناحية أخرى، تقدمت النائبة إيناس عبد الحليم عضو مجلس النواب بطلب إحاطة موجه لوزير الطيران حول الواقعة، وقالت لهذه الدرجة وصل الحال بالاستهتار بحياة المواطنين، والسماح لمواطن عادي يقود طائرة عليها مئات الأرواح، وما حدث من جانب طاقم الطائرة جريمة دولية يعاقب عليها القانون. ودي كانت نهاية الخبر.